السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما يقول لك toujours كاين جديد غير قوة. خوتنا مرحبا بكم في قناة أثاث ثقة ومرحبا بكم، تفضلوا معنا خوتنا. يعني كما يقول لك toujours كاين جديد ومرحبا بكم معنا. ن proposer لكم هاد la chambre فلورا. la chambre فلورا هذه كما راكم تشوفوا فيها خوتي 3 portes coulissantes، يعني كما يقول لك في ال hêtre hêtre، يعني hêtre hêtre، حاجة شابة ما شاء الله. finition تاعها ما شاء الله، الزجاج تاعها خوتنا كاع بال cinq كيما راكم تشوفوا فيها. الراية تاعها importation ماشي locale خوتنا. نبداو الباب على اليمين كيما راكم تشوفوا فيه، فيها 3 étagères bien finies ما شاء الله. الداخل خوتنا يعني ما شاء الله. الباب الوسطاني تاعها خوتنا في la tringle، يعني الانسان وين يعلق حوايجو plus étagères. كيما وعدناكم خوتي finition وصحة، finition تاعها ما شاء الله. الباب على اليسار خوتنا كيف كيف، كاين على droite كاين على اليسار، 3 étagères وربعة دفات. finition تاعها خوتي كيفاش، قعدوا toujours مع l'armoire. finition تاعها ما شاء الله. تفضل معنا خونا، finition ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيها. كيما وعدناكم خوتي حنا عندنا finition وصحة. ال bas تاعها كيف كيف، يعني bien fini كيما وعدناكم خوتنا. proposer لكم le lit ال banc تاعها اللي هو 1.60 sur 1.90 في ال hêtre، capitonnage تاعو كاع في l'antitache. تفضلوا معايا خوتي، finition تاعو ما شاء الله. هذا petit dossier، زيدوا تفضلوا معنا. proposer لكم grand dossier تاعها، grand dossier تاعها اللي كيف كيف capitonnage تاعها كاع في l'antitache، يعني ما شاء الله في الباج. بعد ما وصفنا لكم le lit تاعها خاوتنا اللي فيه 1.60 sur 1.90، راح نوصف لكم ال table de nuit تاعها. ال table de nuit تاعها هي géant خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، فيها deux tiroirs. زيدوا تفضلوا معايا خاوتي، proposer لكم coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها شابه ما شاء الله، فيها 1 2 3 plus tiroir secret. خاوتنا finition تاعها ما شاء الله، زجاج كيما راكم تشوفوا فيه، الزجاجة تاعها يعني plein ما شاء الله، مخدومة بال biseau. finition تاعها ما شاء الله. كيما كنتو معنا chambre فلورا خاوتنا اللي السومه تاعها تواسي 15 مليون و800، 15 مليون و800، وعندنا pack promotion 3 مليون خاوتنا اللي فيه semi coffré، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند. سما كاملة مكموله خاوتنا 18 مليون و800، يعني كيما نقولوا حب يقول كاملة مكموله تاع فرش لا غير شورا تاعها. وكيما يقول لك chambre في ال hêtre خاوتنا، يعني في ال hêtre في ال hêtre. la chambre فلورا هذه شابه بزاف بزاف وصحيحه خاوتنا. كيما وعدناكم حنا toujours كاين جديد، كثروا لنا من les commentaires ومن les j'aime وشغل abonnez ونا وبعد partagez maximum خاوتنا، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. السلام عليكم.